اول شيء بنجهز زبديتنا ونبلش بننزل عليها بالبصل، بسم الله. وبنزل فوق البصل كم سن توم، بسم الله. وبنلحقهم بثلاث حبات بطاطا مقطعين، بسم الله. وبدي حبتين بندورة، بسم الله. وكم قرن فليفله، بسم الله. واخر شيء بنجيب الموزات وبننزلهم فوقهم، بسم الله. وهلا على زبديه صغيرة بنزل معلقه لبن، بسم الله. فوق اللبن بنزل معلقه دبس بندورة، بسم الله. وبدي نص المعلقة اوريجانو، بسم الله. كمان فلفل اسود، بسم الله. وربع المعلقة فليفله، بسم الله. وبنملح بمعلقه كبيرة، بسم الله. واخر شيء بنختم بالزيت الزيتون، بسم الله. وبنخلط خلطه كثير مرتبه، بسم الله. وهلا بننزل تتبيلتنا كلها على اللحمة والخضره، بسم الله. وهلا بنخلطهم بالتبله كثير منيح، بسم الله. ومن بعد ما خلطناهم خلطه كثير مرتبه، هلا بنجيب الفخار تبعنا بهالشكل، بسم الله. واول شيء بننزل بالخضره، وبصف الموزات فوق الخضرة، بسم الله. وبنغطيهم بورق الزبدة، بسم الله. وبنقصدرهم كثير منيح، بسم الله. وهيك الفخار صار جاهز عنا على الفرن. بنحطه بالوسط على درجه حرارة 200 من فوق ومن تحت لمدة ساعتين. وبهالاثناء بدنا نجهز خبزه مرتبه. اول شيء بدي كاسه مي دافيه، بسم الله. وبنزل على المي معلقه كبيرة خميره فورية، بسم الله. ونص معلقه سكر، بسم الله. وهلا بخلطهم كثير منيح، وبنعيفهم يتخمروا على جنب شوية 5 دقائق. وعلى زبديه ثانية بنزل كاستين طحين، بسم الله. وبدي عليهم رشه ملح، وبخلطهم كثير منيح مع الملح، بسم الله. وهلا ببلش بضيف خليطي الاول وبخلط شوي شوي، بسم الله. واخر شيء بضيفه على عجينتي معلقتين زيت زيتون، وبتم بعجن على مده لا تقل عن 10 دقائق. ومجرد ما نصل لهذا القوام اللي بياخذ العقل، هلا بدي اضيف شوية زيت زيتون على الزبديه، بسم الله، بهالشكل. ونزل عجينتي وغطي عليها وخليها ترتاح لمدة ساعة. وهلا بعد ما ارتاحت عجينتي وضاعف حجمها بهالشكل، بدي افرد طاولتي طحين، بسم الله، بهالشكل. وبنحط عجينتنا على الطاولة ونبلش بنفرفدها هيك بايدينا بهالشكل هذا، بسم الله. بنزيد لها شوية طحين وبنجيب الشوبك ونبلش بنمدها، بسم الله. وهلا بنفتح الفخار بعد ما صار له ساعتين بالفرن، بسم الله. يا سلام، الريحة بتاخذ العقل. الله الله، بسم الله. وبنجيب عجينتنا بهالشكل، بسم الله، وبنغطي وبنكبس من هون كتير منيح من الجوانب، وبدهن العجينة بصفار بيضة، بسم الله. واخر شيء بنزينها بحبة بركة، بسم الله. وهلا بنرجع الفرن على درجة حرارة 180 لمدة 20 دقيقة. وهلا بنسمي بالله وبنفتح الخبزة، بسم الله. وهلا بنكشف عنها. الله الله الله، ريحة بتاخذ العقل. وهلا صار وقت نظبط لقمة مدللة، بسم الله. أول شيء بدي آخذ هيك من الخبز، بسم الله. جيب شوكة وغوص هيك لتحت، بسم الله. آخذ لي شوي من البطاطا، يا سلام، وبندورة وبصل. وآخر شيء بنفوت فوتتنا. تمام. بس قبل ما ناكل لازم نغطي غطا هيك بالصوص، بسم الله. الله الله، مو طبيعي شو سخنة. لا رهيبة عن جد رهيبة للأمانة. كل المكونات بكفة والموزات بكفة تانية، منهنهين على الآخر ما شاء الله. يا سلام، والله لو قادر أكلها بلقمة وحدة لأكلتها، بس سخنة نقح. والله حتى لو سخنة بدي أكلها، بسم الله. هذا هو فخار اللحم يلي على كيف كيفك.